وإذا مرضت فهو يشفين. يهودي اصلي، قائد مساعد، ما حد يقدر. من يصير الجو حار كلش، شلون تبرد نفسك؟ مدري، كهرباء، العب ببجي. أمي جنة وشمعة، هي روحي، هي قلبي، هي عمري، هي الله. العراق اذا ساعد بهاي العربانه تاخذ من عنده كروه. اخذ من عندك كروه. عراق. انا رجال على باب الله. شو هذا العراق، هذا الوطن، هاي تاخذ منه كروه. لا، ما اخذ من عندك كروه. orange، انا دارس انجليزي واصل للاعداديه، بس orange يعني مرادف القورنج، يعني شغله لها علاقه بالقانون. هذا سونار؟ اي، هذا سونار. اي ادري، ما تقول لي حامل بخروف. ما اسمعنيش دكتوره، شنو حامل الخروف؟ يعني يشبهني؟ ابن اختي يشبهني؟ انا خروف؟ لا، انت طلي. مراتك حاطالك سم في العصير. يا حبيبي. لا يا روحي، اعطيني الخسايه. لا لا يا قلبي، تفضل اشرب بالعصير. اشرب انت اول. انا بدلت الكوبايه، تردين تسمميني؟ مبروك ابو حميد. حميد منو؟ لو اعرف اخلي اسمه فراغ ولا اسميه حميد. هاي قشه جديده، ابو حسين متزوج، العاد حسين منين منزل بالسوق بلاي. ماما، شلونك؟ هلا حبيبي، انا زينه. هذا من الواقف يم بابا كنا بستوقه؟